رأيت قربك أمست من الدم من الدموع عيوني جمرا يحفر وجنتي لأجلك. فهل ترضى الحنان أن يكون نارا تلتهب وتحرق خدك؟ ما كان عهدي بك هجرا ولا كان قلبي يهوى أن يصدك. غبت فأبكيتني وبعثتني عمرا لم أعرف به مرك هو أم شهدك. فهي اللواط عليك والحرمان فكم سقيت بالدمع وردك. فريد أنت في عمري والزمان عطف حنت جنان الفن وردك. حن العود حن العود لسحر الأنغام فبات حزينا لا يضمه صدرك. يشكو من الوحدة والآلام فلم يبقى الحنان إلا عندك. لا وطن يقبل ريشة فنان ولا ريشة تقبل مداعبها إلا يدك. زد عليها يا صاحب الإحسان لا ينعشها في الوجود إلا ودك. فكم قلبا بعثت به الحياة وكم قلبا بالمحبة صار دربك. ما أمر قلبي ما أمر قلبي إن تفارقه ويغيب عن عيني رسمك. فيغدو القلب أشلاء ونار تحرقه وهيهات أن ينسى وقع اسمك. اختارك الفن لتغدو مهده وأنت اخترت المهد وأنت اخترت اللحظة أن يهدو مهدك. شكرا لك. ولا أرجو للرجوع لزمن الجاهلية. فأنا حرية أبية لؤلؤة ثمينة لا تقدم هدية بل أحفظ في صناديق مخملية. لا تلمسني أياد ولا أكون زائرة أحلام وردية. فأنا لرجل واحد أسكن في قلبه محمية أميرة في قلعة عاتية لا تلوثها سهام الأعين القاسية. أنا امرأة ذات صورة صافية تحفر في القلوب بخصالها السامية. أنا العلم والأخلاق تربية دينية. أنا البنت والأخت والزوجة والأم ولست بجارية. مجتمعي أنا ما دمت لديني حامية. أنا لست نصف مجتمعي. كرمت منذ ولادتي ولولا ديني ما كرمت في كل البيوت وسميت بالغالية. أنا كرمت بجعل جنات الرحمة تحت قدمي. فأنا أم جعل ربي تحت أقدامها الجنات الخالدة. امرأة أنا تعجز حروفكم عن وصفي. مسلمة أنا وحروفكم لا تصف الجمال. فلغتي في تعابير الجمال هي الرائدة. عفوا سيدي فمن تخلت عن حيائها وتتباهى بجسدها أمام الخلق فهي في عرف العروبة جارية. جئت تسألني بفضول من أنا؟ فهل علمت الآن يا سيدي؟ يا سيدي ما أسهل التمني ولكني صعبة المنال. فأنا لا أكون إلا لفارس شرقيا يحميني برجولته الشرقية. فعذرا سيدي أنا لا أقبل برجل فتلته كلماتي إعجازية. لست لك فأنا إمام مسلمة ملكة على عرش ملك ديانتها إسلامية. فلم ينطق بكلمة واحدة وذهب واختفى ظله وأوراق الخليف وراقه متساقطة. ولفلفت وشاحي وذهبت في طريقي راضية. شكرا. الصغار ما بيعرف كبار.
مهلا علي اليوم مشغول بغرام تا تكبري وتتزنري بنار الهوى بدك شهور ودهر. وصلة موسيقية خاصة مع الفنان سعيد أبو زيد والفنان عازف الكمان الأخ إسوان شهيد وعازف العود الموسيقار الفنان ماهر الوهبي. فليتبطل السامر ذكرى الأطرش والميلاد وعيدك يا تركي عامر وإن شاء الله كل عام عيد وحضرك يضلوا عنك. جربت فيك عربد وإسكر جربت فيك عربد وإسكر شربتك تصفت لهفتي كاسي لكن تعارف موسمي أخضر ولا عارفك بالكاس حساسي لا تفت لبيب في فتر راسي وعشفاف وعشفاف صهراني بجرح مفتوح شق الفضا مشوار صباحي وتا ادركك ما عاد بدي روح ضلك معي ارتاحي وعآخر روح صبي جراحك صب عجراحي وما زال عندك عتق الرمان وتنمرد بعبه على ربه كلنا ما زال عندك عتق الرمان وتنمرد بعبه على ربه كل ما اختزلنا بعيدنا الايمان بفرفط شفافي حب على حبه ولا تساليني بعد بحبه من اي ما زال عندك عتق الرمان وتنمرد بعبه على ربه كل ما اختزلنا بعيدنا الايمان كل ما اختزلنا بعيدنا الايمان بفرفط احبابي على حبه لا تساليني بعد نبحبه قلبي عليك والخمر عربيه وبيناتنا الغايات معروفه انت معك قنين دين مبين ومغلفين بشالك الصوفي وجايب معي صبيع ملفوفي بدك تكفي السهرة عالخوفي يا أسرى قلبي بلا مفاتيح صرتي ببعد وقرب تتسلي مثل اللي مسافر عابصات الريح وعلقان بين الغيم والتلي عن جد صار لازم لها حلي جربت إنساكي عحل وربط مهما بقلبي عايشي صرتي من بعد ساعة ونص مش بالضبط صار الهوى ينخز بخاصرتي يمكن حنيني جاب آخرتي مين السمح لك تملكيني مين وتستوطنيني وتسلبي مين السمح لك تملكيني مين وتستوطنيني وتسلبي غلالي كل ما بجرب انسى هواكي لسنين بلاقي بان بعدت عن حالي وانت الفضل موشوم عخيالي لازم لحتى اتركك توتال اكتب انا مسافر على بوابي وامحى عناويني من الجورنال واغتال طعم الحب عتيابي ويحكوا علي الناس ارهابي وعقصة الإرهاب والتنديد نقل شوي وعقصة الإرهاب والتنديد وأطفالنا في سوريا ماتوا عصفور تاكب حفت القرميد والريح نتف كل ريشاته أيتام وطفل المغارة كثير حامل هم أطفال عم بتموت تحت القصف وحكام عم تسكر على سكب الدم وبسوريا عم يصرفوا الأحلام وما في حدا بيهتم
وما في حدا بيلتام وما في حدا يشام إنجيل لوقا ومرقس ومتى. شقوا سما الأعياد وتقمصوا أولاد من شتى بلاد المعاد بلاد، ومن قبل ثلج العيد ما شتى ماتوا ثلاث أولاد، غثيوا شظايا في حلب حتى وعيوا فضاعة شجرة الميلاد. تغير الميلاد تتغير الميلاد. شكرا. وهو وقار أصمت أتذكر الأصباغ تغزو رؤوس النساء ورأسي. اختاري، قد تكونين غلطة قد تكونين نزوة، اختاري ما تشائين اختاري ما تشتهين، إني راحل. لا أحب الكسور أرادني جذب، أنا لا أحب الكسور ولا الأرباع، إن أردتني هكذا فلك أنا. مئات القبلات أقبله مئات القبلات، يستيقظ يسائلني أين قبلاتي، أقول سلبتها الفراشات وطارت لتعود إليك مني. لابن طالب كل عام بخير. تعتصر تناهيد الشوق الصرمدي، هل في العشق من يلام بين حقول الاشتياق؟ نعم، خفق على ضفاف الفؤاد يرمي شباك رؤية البصر لتبقى دربا أنت لها حدود اللقاء. أيها الملاك أشكيك نفسا خلف أبواب الرجاء تصلح، بين الوداع والغربة أشكيك صبرا حاملا أشواقا أكثر من شكواه لوعة بلنا الحنايا تتغلغل. أشكيك شوقا هاربا منه الصدى لا نسمعه، أملأ كؤوس النوى من الخيال البالي، فما بالك يا نفس تكتمين شوقا برى جسد حتى بات الصمت لغة بها أتكلم. وهل في الفؤاد ما يملأ شجونه إن لم يكن فيه الحب يولد؟ زادني الهوى حرة لا يحملها الجمر ولا يحط على سكنها الحطب. أسقني من خمرة الهوى حبا وعشقا من رحم لا ينجب، فيا ليتني أغرق بالسكينة من حلم به أنت الموطن. الورد ما رح تحيي بعد نقطة مي، ولا رح يعود على الحيطان يتعمشر، ولا عاد يا قلبي يعود وما عاد على البيت كمان هي رح ترجع. أثارت شوقي حمامة بتوقعات شتاء، قالت قد تكون تلك الفتاة معطفك هذا الشتاء، وربما تشعل قلبك حنينا كل مساء، فهل لديك لحنين الحب أي دواء؟ يا فتى أتاك الحب بأجمل النواسم، دفء الحب يرفع في البرد المباسم، هل سترتدي المعطف هذا المساء؟ كيف سيكون أول كلام بينكما؟ كيف سيكون أول لقاء؟ في حديقة أم في مقهى؟ أو لعلك تلقاها خلف الحب في ذاك الفناء؟ كيف يا فتى سيكون حبك المتعب بعد ازدحام القلب بجراح؟ كيف ستلقاها صدفة بعد العناء؟ وإن كان يومك كئيبا ماذا ستقول؟ سأقول أجمل الصدف وجهك في الصباح، أرقى البدع قامتك الطويلة، مبسمك الجميل بلسم لكل جراح، الحزن ينتهي بعينيك الكحيلة، لن يتوب عنك قلمي ولن يرتاح، فأنت للكتابة أفضل وسيلة. تعالي يا معطف في هذا الشتاء، تعالي وكوني دفء القلب وغذاء الروح، تعالي
واستجيبي لهذا النداء ولتكوني بلسمة.